وصفة طبيعية سحرية لطرد البلغم وتخفيف السعال. هل كنت تعلم؟ إذا بشرت بصلا وقطعة من الزنجبيل ووضعتهما في وعاء زجاجي، ثم أضفت 3 ملاعق من العسل وعصير ليمونة، وتناولت منه ملعقة في الصباح وأخرى في المساء، فهذا الشراب يساعد على طرد البلغم من الرئتين، ويخفف السعال، ويساعد في فتح المجاري التنفسية. إن نال الفيديو إعجابكم، فلا تنسوا الإعجاب والاشتراك بالقناة. شاركونا تجاربكم وآراءكم في قسم التعليقات. نلتقي بكم في الفيديو القادم مع وصفة جديدة ومفيدة.